عمي ابو بشير ايش قلت على ابن شيخ حكمة الله يرحمه من شالو؟ قلت يا اهل المجنة لفاكم ريم هلوله. ايه. 20 حكتم حلب بالله تحطونه، وما انت الله يدود القبر لا تاكل عيونه. اي والله. هذا عزيز القلب هالمسلهم عيونه. يقول جابه من مقيسل علي ورمى هدوم وعقتهن غاد. هذا محمد يقول. ايه، وقمت اتفطن على الليالي الماضيات بعاد. اي والله. قلت انا الله يسود وجه سليمة وعزرايل اعجل امام هلا بيكم يا المحبين. يابا. لا سامح الله الليالي اللي عجلت بيكم. ابوي يقول لا سامح الله الليالي اللي عجلت بيكم، يا نور عيني وطالت ليالي. اي والله. يا نور عيني وطالت لياليكم. هذا ابوي يقول. يوم مشيتم عساها مسمح انواكم، والله لو بيدي امر كنت اروح وياكم. يابا. يقول مريت للدار ولن الدار تشيلي، يا دار وين الحرم وحدة تعاليلي. اي والله. ابوي يقول الدار عقب الولف ما ونست بالي، وين تعودون علينا بخير يا الغالي.